السلام عليكم اخوان، نهاركم مبروك. اخوان، عندنا هنا واحد البي سي ديال بيجو سيتروين. تكون راكبه في 308 في البيرلينغو، في بزاف الطوموبيلات، اغلبيه تكون موديل 2007 والفوق ولا 2006 والفوق، 2006 حتى 2013. هاد البي سي جونسون كونترول. كاينه جونسون كونترول، كاينه فاليو، كاينين بزاف لي مارك ديال لي بي سي اللي تخدم بهم بيجو. هذه هي اللي تتكون تحت من ديريكسيون. هذه هي الكالكيلاتور انتيريور ديال الطوموبيل. عاد كاينه الاكستيريور هي الكالكيلاتور موتور. هذه بغينا نجبدوا لي بين اوت ديالها باش نقراوها بالاف في دي 2018. عندنا هنايا هاد الكابل تيتباع مع الاف في دي، كيكونوا فيه لي بين. كتصايب نتايا تحاول تصايب ليه الكابلاج ديالو، بحال دابا انا في لافيراي مشيت حيدت هاد لي كابل. الا بغيتي تجبد الشيمه ديال لي بين اوت كاينه في جوجل، سهله باش تجبدها. لاليمونطاسيون ديالها سهله، كتدخل تشوف الشيمه ديالها وتصوب كابليات صافي باش تعود تخدم ديما. برونشي هذا هنا ديال لاليمونطاسيون، هذا ديال لي كان في دو كان. هذا تا هو اليمونطاسيون، هذا كوران. هنا تنمشو اف في دي. كنمشيو لاف في دي. عندنا هنايا بيجو، ندخل بيجو ولا سيتروين. منكونيكتيش مزيان. ندخلو الفيرسيون 6.7. هنا غادي يعطونا لي ميثود بزاف على حساب شمن خدمه بغيتي دير في البي سي. واش بغيتي تكوبي بي سي في بي سي اخرى، كاين اللي غيكون مثلا عندك بي سي داخل لها الماء ولا عندك فيها شي بروبليم، فيها شي مشكل ولا شي حاجه، بغيتي تكوبي وحده في وحده، اولا بغيتي تجبد الكود باش تصايب كونتاك. هادشي بلا ما تحل البي سي، يعني تحل من الداخل وتقرا لها داك الفيشي اللي في لي بروم، ولا يعني تقرا غير بلي بين اوت غير بحال هكا. كندخلو هنايا عندنا راد سيكوريتي كود. هنا اوتو ديتيكت، يعني يخلي يقلب راسو واش من نوع ديال الطوموبيل واش من. هنا باش يجبد لينا الكود كيف ما تتعرفوا ديال بيجو، الا مشيتي خصك بزاف الوثائق باش تصايبهم وكتسنى بزاف ديال الوقت. عاد ممكن يصيفطوا لك الكود. هنا هو عطانا الكود ديال البي سي، وهذا X2WS. بهاد الكود ممكن نصيبو الدوبل ديال كونتاك اولا نصيبو كونتاك اخر. هنا بي سي شونج، يعني باش نقرا هنا البي سي تنقراها تيتلاح ليا الفيشي. هنا كدير ويت ناو. نقراو مثلا حنا بغينا نقراو البي سي، نشوفو هنا واش فيها. الا بغينا ندخلو لي بروم، هادي غير ديال ليرباغ. ريكور فلاش انستريمون بي سي فاليو. هنا سيمنز كونتينونتال فاليو. مكيناش هنايا جونسون كونترول. كندخلو هنا تنديرو الريد اوف بي سي. دابا غادي يبدا يقرا لينا في البي سي. تيتعطل شويه، ولكن تيقرا ليك ما تيقراش ليك لي بروم بوحدو. هنا تيقرا ليك لي بروم. كاينه شي ايرور هنا، ماشي هادي. داكوغ، واحد الفيش باقي هنا ما مبرونشيش، تيركب هنا. فاش غنركبو تسمع واحد الكونتاكت تكلم، هو هذا.
نعاودو سيستم. كيف ما سمعتو الرولي بحال اللي درتي الكونتاك ديال الطوموبيل. زعما هاد لي بين اوت كيفاش تقرا البيسي بحال هكا طريقه مزيانه بزاف، ما تتعذبك، ما تتحل البيسي لا والو. حتى الا جبتي شي وحده مثلا من لافيراي من لاكاس ولا شي حاجه وبغيتي تخدم فيها ما تتحلها ما والو، يعني حتى الا ما لقيتيها ما خداماش مزيان تترجعها لبلاصه. هذا ديال بي سي اكسشونج احسن من ما تقرا لي بروم، حيت فاش تقرا لي بروم بعض الخطرات ما تيخدمش ليك سونطراليزي، ما تيخدمش الجاج، لي فيتر ما تيطلعوش. حيت البي سي مثلا اللي كانت راكبه كتلقاها كانت راكبه في طوموبيل بحال بارتنر راكبه في الطوموبيل، ما فيهاش لي فيتر اللور الكتريك سونطراليزي بطبيعه الحال فيهم كاملين. كاين اللي تتلقى مثلا ما فيها سويكلاص ديال اللور. هادشي الا ما كانش عندك وبيتي تركب بيسي اخرى وتهز غير لي بروم، خصك ضروري لاباراي ديال لوكسيا ولا ديال لوكسيا ديال بيجو باش تعاود تاكتيفي لي زوبسيون ديال الطوموبيل. هادشي تنعاودو ان شاء الله ندخلو بشي لاباراي ديال بيجو، نعاود ناكتيفي شي طوموبيل لي زوبسيون ونديرو لا فيديو ان شاء الله. كيف ما قلنا هنا ما تيتقراش غير لي بروم بوحدو، كيتقرا لي بروم والفلاش، يعني السيركوي الكبير فهمتي، اللي فيه البروغرام ديال الطوموبيل، اللي فيه كلشي، يعني ما تيزقلش ليك شي حاجه، كيدير لك كوبي كولي، يعني نفس هادي تيحطها هنا. هكاك هنا كيف ما كتشوفوا الاخوان قال لنا فين بلاصه بغيتي تونجستري، غنلوحو انا الديسك ديال الداي، غنكتب عليه مثلا هنا سي 4 سيتروين بي سي جونسون كونترول انجستري. هنا تيقول لك نو اوبيراسيون بلي حيد الكونتاك وتسنى واحد 60 سكوند. حنا ما عندناش مشكل حيت ما دايرينهاش في الطوموبيل باش غادي نقراوها بهاد الطريقه هادي. وبعض الخطرات واخا تبغي تقراها في الطوموبيل بلوبيدي ما تتبغيش تقرا ليك الا درتي لها لي بين اوت بهاد الطريقه هادي. هنا فاش تحط البيسي الثانيه وتتاليمونتيها تدير لها بحال هكا، كدير واد تتمشي مثلا هذيك سي 4 سيتروين تتسيليكسيوني عليها هكا، تدير لها اوفغير صافي، تتلاح الفيشي تيتم غادي بنفس الطريقه باش بدا كيتقرا. كيبقى حتى كيتلاح تيسالي تاني، كيقول لك تسنى واحد 60 سكوند 60 سكوند صافي، تتحيد البيسي تتبرونشيها في بلاصه. هنا عاوتاني الاخوان عندنا الكيلومتراج، اللي تيبغي مثلا مضروب ليه شي كونتور ولا شي حاجه باش باغي يرجع الكيلومتراج اللي كان. هادشي تنقولوه ماشي على اساس باش تبدل الكيلومتراج للناس ديال الطوموبيل ولا شي حاجه، غير كاين اللي كيكون عنده مشاكل في الكونتور تيبدل الكونتور ديالو تيبغي له كيلومتراج جديد. الكيلومتراج راه كيكون مليوح في الكونتور وفي البي سي، يعني هاد لوبيراسيون حتى هي تتحيد الكونتور من بلاصتو، ما يمكنش ديرو بلا بريتيز بهاد لاباري ديال اف في دي وتبرونشي بلوبي دي وتدخل لهاد الكاليبراسيون ديال الكونتور. خصك تدخل من هنا وتكون مبرونشي لي بين اوت حاطه حداك في الطابله. انا نشرح لكم علاش ما ديرش لوبي دي. كدير لها كونيكتي. انا ديجا هذيك تخاويها داير فيها زيرو، تتكتب الكيلومتراج اللي بغيتي
نقدروا مثلا نديرو فيها 100,000. نديرو لها هنا وات. ها هو دابا هيتكم غادي، ها هو غادي دابا ساري تيقاد في لوبيراسيون ديال الكاليبراسيون ديال الكونتور. علاش ما تخدمش هاد لاباراي وتنقص ولا تقاد الكيلومتراج، تزيد ولا تنقص في الكيلومتراج على اساس باش الطوموبيل ما تطيحش لك في المود ايكونومي. الا طاحت في المود ايكونومي غادا تخربق لك كلشي. الطوموبيل ما تبقاش بغي ديماري، الجاج ما يبقاش يبغي يطلع، الطابلو ما يبقاش يشعل. يعني هاد المشاكل تنتفاداوهم، تنبرونشو البيسي في الطابله بهاد لي بين اوت باش نحيدو علينا هاد المشاكل. كاين اللي تيبرونشي باتري على برا، تيدير الكوسات وتيدير الكونتاك وتيتم غادي بالطوموبيل. يعني تيقضي هاد لوبيراسيون بلا ما يحيد البيسي. غير هي فيها شويه الريسك. من الاحسن تبرونشي البيسي عندك في الطابلة، تخدم على خاطرك، عندك مناش تخاف ديك الساعه. هادشي اللي كاين الاخوان، وشكرا. ولا كانت شي حاجه كتبوا لينا في التعليق. مرحبا.